الوقت اللي رانا فيه راهم يغليو بزاف، surtout تيزي، تلمسان، مستغانم، هادو الجوايه راهم يديباسيو 20 مليون، ولحد الان مازال ما بناش علاش. mais كاين دوكا هنا في بليده 15 مليون، 17 مليون، والكابش وصوالح بزاف. زعما كون يجيو يخطبوني ولا بالك نطلب 20 مليون، 15 مليون، je sais pas، ça dépend على حساب اللي راح يجي يخطب. وهذه هي les parents هما الوالا، وبالاخص الام، parce que هي اللي تعرف بنتها واش تسحق، est-ce que هذوك دراهم حيكفيوها. ما قلت لك كاين بزاف اللي يقولوا بالك راح تهرب بيهم، تروح تحوس بيهم، ديهم صوالح تافهين، هو le contraire. دوكا كيما هي تخطبت تسحق بزاف صوالح، surtout اذا ما كانتش خدامه ولا باباها قليل ولا تسما تسحقهم في صوالح يحموها. دوكا انا شفت من جهة الولد، دوكا 20 مليون normalement ماهيش حاجة، تسما يقدر يوجدها لها normal.